السلام غزالات، ما شاء الله. غادي نشارك معكم الحريشات بطريقة اللي تتجي سهلة، تيجيونا مقادين في القياس. غنحتاج لهم نص كيلو ديال السميده، ملح حسب الذوق، sachet ديال الخماره ونص كاس ديال الزيت باش نبسس السميده عندي. غادي نقص من السميده عاد نضيف الخميره ونجمع بالماء، الماء غير من الروبيني. بالنسبة للقياس تاع الماء تنجمعها حتى تكون عندي على هذا الشكل هذا، يعني ما تنجريهاش بزاف وما تنخليهاش قاصحة. غادي نرش سطح العمل ديالي بالسميده اللي نقصت، نسرح العجينة ديالي ونستعمل المدلك. انا هنايا بالطريقة هذه تجيني سهل من انني ناخذ كل وحده ونوضعها في ال moule ديالها ونقادها، اولا كل وحده ونكرصها بوحدها ونحطها. هنايا دغيا تنسالي الكمية اللي عندي، تيكون عندي الشكل ديالهم تيجي بحال بحال نفس القياس وعملية. ندوز باش نطيبهم في مقلة على نار متوسطه. غزالات اللي ما مشتركاش تشترك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد، وما تنساش ليا j'aime. هنا من بعد ما طابوا ليا الحريشات ديالي كيف ما شفتوا راه تيجيو رطبين وزوينين. غندير عليهم الفرماج اي نوعية عندك، ولا dinde fumée او لا كاشير. انا استعملت الكاشير، عادة تستعمل la dinde fumée تيجي المذاق ديالهم احسن. نستمر في التعمار ديال الحريشات عندي حتى نكمل الكمية اللي عندي كاملة. والنتيجة النهائية ديال الحريشات كيف ما شفتوا هي هذه. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم وتجربوهم. شكرا على حسن المتابعة.